نائب رئيس مجلس الدوما ورئيس الحزب الليبرالي الديمقراطي الروسي أعرب عن إدانته وشجبه لقيام طائرة حربية تركية بانتهاك حرمة الأجواء السورية، معتبرا أن هذا يشكل عملا استفزازيا مبيتا. وقال جيرينوفسكي في تصريحات صحفية إن قوى معينة في أوروبا والولايات المتحدة وحلف الناتو بشكل عام تسعى خلال الأشهر الأخيرة لزيادة احتدام الوضع في سوريا من أجل القيام بتدخل عسكري فيها. وأشار جيرينوفسكي إلى أن تركيا تجد نفسها متورطة في هذه الاستفزازات الدولية، حيث أرسلت بصورة متعمدة طائرتها الحربية لتنتهك حرمة الأجواء السورية، ولكن قوى الدفاع الجوي السورية تصرفت بصورة صحيحة بإسقاطها لهذه الطائرة التي توغلت في أجواء سوريا. ويجب القول أن قوى الدفاع الجوي السورية تتمتع بكفاءة وقدرات كبيرة وتستطيع إسقاط أي أهداف جوية، داعيا الأتراك للكف عن هذه الاستفزازات. دعا السفير